السلام عليكم اخوان ديالنا، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الميني قصير. هذا هو القاطع الذهبي اللي شرينا دابا جديد. هذه هي الحظيرة ديالو على هذا الشكل، من هنا مغطية باش ما يدخلهاش الريح. هنا الشبكة راه مراشمين البيض تبارك الله، راه باقي صغار مرة، راه مراشمين البيض. ها هما اليوم باضوا لينا 3 ديال البيضات تبارك الله. هذا هو الحجم ديال البيض، راه غادي كيتبدل على النهار الاول ولا النهار الثاني. ها شو هادي الحجم ديالها، شو هادي الحجم ديالها، شو هادي ديالها. ربما جوج بيضات عندها، هادي ربما النهار الرابع ديال البيض عندها، وهادي ربما النهار الرابع ديال البيض ديالها. حيت كيدوزو واحد 20 يوم كيتقادد الحجم ديال البيض تبارك الله. وهذا راه القاطع الذهبي الفضي، حنا ندوزو عنده ونجمعو من عنده البيضات. حتى هو راه بيضنا تقريبا اليوم شي 5 تبارك الله. بقاو معانا.